بالحلقة 27 وبالجزء الثاني. راح اسوي لكم الجزء الثالث من هاي من كرافت. مثل ما كملنا، بعدنا ما مكملين هذا البيت وجينا نسوي حلو. بعد رايد له سقف وبعد رايد تكميلة من هنا. هاب يلا اطلع، وين بطلع؟ ورايد تكميلة من هنا، لازم اجيب اغراض واسوي. اخ هذا تعال مان على والديك، ولك موت، ولك تعال، ولك ما يموت. لا ما اشبعك شلالي، ولك وينك؟ راح اموت، اموت. شنو عن قلفة اموت. شو وقت يصبح الصبح واخلص؟ ارد اعرف شو وقت يصبح الصبح. يلا خلينا نكمل. ترى 64 دقيقة نكمل منه، نرجع سوى منها بعد، منها بعد. وهسه بعد شنهي؟ لازم نكمل بسرعة هذا البيت. انا ودي اخلص منه، حاط منه اي بعد منه. لازم نكمله بسرعة ونخلصه واخلص من عند هذا الخرا البيت. ضربة بيه خرب بيت شلاليق هذا، خاطر الله. غير يصبح الصبح واخلص. هسه شرباية ما عندنا، شلون؟ هسه بقى عندي بس هاي الديرت هذا حطه بالصندوق هنا لآخر. هنا نحط غراضي اللي احتاجها. وقف تعال انت، تريدك تظل هنا، هم احتاجك. هذا احتاجه، هذا شوف، هذا وهذا احتاجهن. انت هم احتاجك، ظل هنا ما ذبك. انت شو اسوي بيك؟ يلا بس هذا اصنع بيه سيوف. وهاي هنا شمعات، جيب شمع، شمع. تعال انت كذبت. هذا السيف احتاجه، خاف يجينا زومبي. اذا خلص هذا الخشب اصنع بعد. انت وين؟ ما اقدر اصنع هذا. خلينا نحط شمع ونضوي ما يجينا زومبي. يلا خلينا نجيب شمعاية منه. خلينا نحطك هنا. انا هاي هنا. لا خلينا هاي تضوي. بس ايش نسوي؟ لازم نكمل. يمكن يكفي بس الهواء هذا الخشب. هاي الغرفة يكفي، لكت الله يكفي هاي الغرفة. عاد افرح بيها هاي الغرفة. يلا يلا عربيش وش، يلا بسرعة. ما يكفي، ما يكفي. لازم اكسر خشب بس كون ماكو زومبي. لو يلعب بوس، لو يلعب بوس ذول ايش كثر. ادخل جوا بالبيت. وين اقدر لهم ذول؟ نحط هذا السيف هنا احسن، انا احب احطه هنا. هسه يلا شو عندي بعد؟ انا عندي بعد ادوية، خلينا نحط بعد. نترس البيت. اي صبح الصبح، صبح واخيرا اجى الصبح. خلينا نضم الادوية لا تخلص احتاج بعد. شنهي بعد؟ شخته بعد؟ ايش عندي؟ خلنا ناخذ ديرت نسوي هاي الغرفة. ها هي. وبعد جيب بعد ديرت، ديرت، ديرت. يلا بسرعة خلنا نخلص البيت، خلنا نخلص من ابوه. يلا بسرعة جيب الاكس نكسر بيه خشب ونرجع. راح يصبح الصبح، ما بقى شو صبح. سكون ما يطلع. اشرد، اهرب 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 اهرب. لا الكعبة، لا يا ام البنين، لا يا القاسم. لك يا ابو عبد الله، اشرد اهرب. لازم اتيها هون، اذا ما تيهنا يمكن يلحق وراي ويطير بيتي كله. انا اجيب خشب وبعدين هو ما جاي، هو ما اشوف. هذاك هم زين بعدته. نكسر خشب. ما خفيف، انا على التليفون هذا. يلا عليته. خاف اسمعه. انسان شو اسوي؟ هو مو هنا، راح افتر من هناك. خرب يومه شلون لقيته هنا؟ بس هم زين شردت. ولك سرق الباب لا يجي. هسه نروح نحول من الكرافتين هذا، نحوله هذا الخشب. طب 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 اجن 6، اجن 6، ما طول اجن 6. خلينا نحطه هنا. اخر وحده وطب نحطه. يلا 7 شنهي؟ نروح نجمع من هذا. بعد شو احتاج اني؟ احتاج درج، درج احتاج، وباب هم احطه فوق. ها هي خلصت. خلينا هسه شوفني منين نكسر نسوي درج. هنا نسوي لو هنا، ما اقول هنا، اذا اسوي هنا يخرب، اذا اسوي هنا ما يخرب. وقف، لازم اجيب الكرك احفر بيه. ها هي هيك هيجي. بعد شو نسوي؟ نسوي هيك نوب. هاي وين حطيتها؟ هاي شنو وين نحطها؟ كسرها وكسري وجهي كسري انكسرت. هنا واجيب هاي احطها هنا. حلو. هاي هيك، هاي اكسرها، هاي احطها هنا. دعاء خربيك وين حطيتي؟ هاي هنا. ها هسه بعد شنهي؟ اقف انزل جوا واخذ ذيجه، خاف يخلص هم يفيد. تعال هسه انت خلصت من عندك، انا حطك هنا انت. هاي خلصتنا من عندك. نحتاجك، جوز نحتاجك بشي. هسه بعد شنو؟ هاي راح تصير، هاي بس راح ابني حايط هيك. هاي بس 3، بس 3 وين راح الخشب؟ ما وين راح الخشب؟ اللي كان عنده وين راح؟ لا الكعبة كلها حولته درجة. راح اكسر بس كل ما حد يشوف. ما اريد زومبي يشوفني. هذا اللي يفجر creeper. يريد يفلش براحته. انا كسر كسر كسر. زين انا يمي شجر، لو مو يمي كسر وين؟ يلا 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 كسر. السوالف ما تفيد. خشب خشب هو خير، خير من الله، خير والله خير. جمعنا هواي خشب. هسه لازم شو اسوي؟ احط هنا خشب هاي هيك واقدر اكسر بعد منه. هنا خشبة واحدة. هاي بعد ماكو. اخذ انا الخشبتين وامشي. لك ايه ايش كثر جوعان. زين طاحت من فوق ناكلها. ناخذ هذا الخشب. والله صار عندي هواية شباب. اسمع صوت كلب، والله سمع صوت كلب هنا. هذا داخله ربي يمي، خاف يجيني skeleton هو قبل يهجم علي. اجمع خشب واخذ انه واحاوله كله. هي بس هاي الشجرة. خشب. 35، 36. باي، كافي. يلا هاي بعدين نقعد نجي ناخذ شجر. خلنا نزرعها هنا. هذا هنا، واحدة هنا. خطي، ايش اسوي بهنا هسه؟ سد الباب لا يجيك زومبي. انا اكثر شي اخاف من الزومبي، خاف يطب هذا ال creeper. اذا هجم علي وفجر بيتي، بويا بيتي يطير. هلا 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 بويا، شوف ايش قد خشب صار. خلص خلص خلصت. شوف هاي هيك واسوي دار ما دار على الفوق على مود تصير بس سطح، يعني سطح يصير. ثول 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 ثول، اثنين ثولات. ايش ما نطحت، خرب حظي، ايش ما نطحت. يلا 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 يلا، تكمل تكمل بسرعة، خلنا نكملها بسرعة. البيت هذا البيت الفلك اسود، راح اكمل بس السطح واقطع من الفيديو. شباب شوف صار 11، اذا صير 12 ما يصير قطع، ما ينشر، واسوي لكم جزء ثالث منه. اسوي لكم جزء ثالث. يلا كمل بسرعة، سوي ثول. ايش مالك طحت؟ عوج، ما ادري ايش بيعوج، ادري يا خريس، ما ادري شنو. يلا بسرعة، صارت 12، بركة الله يسوع. يلا شباب هنا راح نقطع. شباب مع السلامة. إذا تردون جزء ثالث أسويه، بس كتبوا لي بالتعليقات، وأسوي حلقة 28. يلا bye bye. يلا قوم.